اللي معاها واحد فيهم قال بان حنا جينا وراه كمال مثلا كان مع فلانه تيمارسو، غتولي دعاره. ولكن الا شهدوا هذوك الشهود بثلاثة بانهم des amis تلاقاو وكانوا جالسين وما وقع والو، ومسالة ديال ال social media هي غيحتاجوها. علاش غيحتاجوها؟ ربما ك witness، شاهده، شاهد عيان. شفت كي راك فاهمني امير؟ راك تشوف كي راك فاهمني؟ خلاص شوف، انا ما كتشوفش. انا شوف، انا والله العظيم لا طلعت على كي قالت. اخا امير، ماشي انت بالك. لا لا، ما كانوا يديروا والو، ما كانوا يديروا والو. كان يبيع. المعدنوس. انت كنت شاد لهم. الشحن. شميمي. يديروا والو. الله يخليك. يا حميمي، راه خوتنا، راه ختها مع نزل يرحم بوك حميمي. هنا هذا اللي راه طالع، راك طالع juste pour le buzz، ماكش طالع. انت انسان بنت بلادك تستشفى فيها، لو كان راها حاشا كلبه ما تستشفاش فيها، d'accord؟ كل واحد وكيفاش داير. انا ديري ديري. لبنى جزائري تي. جزائري. اه. هذاك حميمي ولا ما عرفتش اللي كان. طالع هو حميمي، حميمي c'est bon. جزائري ولا مغربي؟ انا انا راني طلعت نقول لكم باللي كاينه حاجة واحده، c'est que هاد الانسانة كي طيحوها ما طيحوهاش على جال مخدرات. صح. ما كان ni مخدرات ni سياسه، تحبس هنا. حاجة واحدة اخرى هذيك تبقى بينها بين وين راها بين المحامي، point à la ligne. شاينا elle a rien à voir في هاد l'histoire. عندي واحد السؤال، الله يحفظكم. تفضل، oui. علاش كمال ما تشدش قبل حتى مشات عندو شينا؟ والله هذه بغيت نهضرها قسما. كمال ما تشدش على بال قبل ما انا غنزل اخويا العزيز. parce que كمال كان يبوجي، ما كانش يقعد غير في بلاصة واحده. ما كيكون داير live يعرفوا بلي راه داير live. انا ما ندخلش في les détails تاع كيما قال لك تاع الحكومة وتاع واش راهم. لا لا، لازم دقيقه. لا لا اختي، باش نهضروا نتفاهموا، ماشي تدخلي في القضية تاع الحكومه، parce que كي دخلتي في les PV والعفايس شغل vaut mieux، vu que انت صاحبتها لازم تفهمينا bien. حبيت نفهم. نعطيك واش من raison رايحين راكم حابين تفهموا؟ انا طلعت باش نقول لكم. pas de raison، انا شاينا. بصح كي تهضري بلا les preuves، راكي تهضري بلا les preuves. non non non، نهضر ب les preuves. انا كي طلعت كان preuve، ورينا une preuve. ما حكموهاش على المخدرات، c'est que ما حكموهاش على المخدرات. c'est quelle preuve؟ ما كاش مخدرات، سبحان الله. تقول لنا la preuve، هذه غير هضره. علاش نعطيك la preuve؟ علاش نعطيك la preuve؟ نعطيكم la preuve هادرين، ما نعطيكمش la preuve هادرين. شينو ما عندكش connexion. دقيقة دقيقة ريباس، نيسو نيسو نيسو، بلاتي لبنى لبنى لبنى، بلاتي، انا دقيقة دقيقة باش نقادوا الحوار، لان كل شيء يهضر. الهدف من هذا الشيء كامل، لبنى واحد الانسانة جزائرية حره راها تدافع على صاحبتها بكل ما اوتيت. تدافع على صاحبتها. وهذا اسمعني، وهذا الامر هذا ماشي غريب على البنت الجزائريه. تحية لك اختي لبنى، باستطاعتها تهبط من الكاس، ولكن لانها ما بغاش تسمح وما بغاتش تخلي الهضرة تدوز على صاحبتها، لان طلعت في قبيلة جبدات مسالة ديال المخدرات، قالت المخدرات ما كانش منها. نيسو، شوفوا احنا الحاجة اللي نقولوها. دقيقة دقيقة اختي نيسو، عندك سؤال لبنى سولها، خليها تجاوبك، ويسولها الريباس وتجاوبو. خليه يهضر، غير انتم راكم تهضروا. ما خليتوش نهضر. انا كي تقولي لبنى، انا شاينا كنت نطلع معاها في les lives، ça fait 3 ans، بالك نعرفها avant كاع. صح تعرفها، donc si تعرفها تعرف بلي ديال الانسانة ما ديرش المخدرات، راك تقول نعرفها. لبنى، خليك من السؤال تاعو اختي لبنى، خليك من السؤال. لبنى بنادم اللي تعرفها في les réseaux، انا شاينا ما نلومها ni في هذيك حياتها، حبت دير مخدرات، حبت دير الدعاره. حبيت نفهم عفسه برك، هذا ما باش ما نقعدوش ندورو. انت ما بديتش تفهمي، ما بغيتيش تكوني نيشان. ما بغيتش نكون نيشان، انا كون ما جيتش نيشان كاع ما نطلعش. دقيقه، معليش. انا ما فيك شتي ال PV. هذا الشيء. نيسو نيسو. انا شفت خوتها طالعه، طلعت في هضرت واش كاين واش ما كانش. نيسو. قلت لكم اش كاين ما كانش. لبنى لبنى، دركي لبنى سولك سؤال، تقدرت وشدوهم، علاش ما شدوهش من ما كانتش هي؟ الله اعلم. امير، على ما تحبنيش كي نهضر الحقيقه؟ امير، على ما تحبنيش كي نهضر الحقيقه؟ يا حميمي، الحقيقة شوية فيها احترام اخويا حميمي، ماشي تطيح بالدريه. دريه طالعين من دريه. هضر معاهم بطريقة نقية يا حميمي وفهمني. عندك سؤال سولها نيشان، ولكن باش تضرب في اي انسان حنا. انا الاسئلة ديالي كاع بنهضر بالحقيقة اخي امير. OK، سولها دقيقه، سولها حميمي، هاي لبنى تسمع لك، سول. بلا تخسر الهضرة حميمي. وهذا خويا الله يحفظك. اختي لبنى. راني نسمع فيك، تفضل. نهضر بالظرافه ياك لبنى. امين بروكي هذاك هذا باين اختو مسكينه، كنت اي معايا. هذه شيماء، هذه اختنا شيماء، هذه هي واخ كمال، واش داروا؟ علاش داوهم؟ علاش داوهم؟ داو كمال parce que كمال فيه قضية. صح. شنو القضية؟ صح، دخل شنو حبس القضية؟ هناك. ما راحش نقول لك من شنو حارنا القضية. انا كامل. معليش، كمان عنده قضية، mais واش دخل شاينا اي invité عنده؟ نيسو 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 نيسو. يا شدوهم مع بعضهم. لبنى دقيقة نيسو باش تفهم. دابا هي قبيلة قالت لك قبل ما تهبط شاينا الجزائر كانوا هما مراقبين déjà كمال. بارك الله فيك. كمال ولا ما داوش من قبل بنزار. خليه يكمل صاحبي، يكمل كل واحد. قالت لك هي هو باش كان قبل ما تجي شاينا كان كيتحرك من هنا لهيه، عمرو ما جالس، فهمتي؟ جواز بيدرمان هذا. وشي لو من غير خير ريباس. هضرت انا كتبان لي منطقية، حيت هو اصلا قبل ما تهبط شاينا نقص سميتو ونقص العدد ديال les lives ديالو. لا لا يا خو، الدولة عيطت لها. يا خو، الدولة الجزائرية كي تبغي ترفدك ترفدك. soit انا شاينا خو ما عندي حتى problème معاها، soit شريك يحكموكم على حساب على دعاره، parce que هنا الجيران exemple، نمدلك exemple، soit الجيران اشتكوا بهم داروا الحس ولا عفسه، تلاحت الدولة دارت لهم قضية دعاره، soit لقاو فيهم عفسه كما يقولوا، soit مخدرات، soit parce que الدولة الجزائرية كي تدخل عندك ولا تبغي ترفدك ماشي برك هكذا اختي العزيزة. شوف انا طلعت، شوف كاينه حاجة واحدة انا طلعت انا في الجزائر ونعرف القوانين اختي. معليش كاع نعرفوا القوانين. انا كاينه حاجة واحدة اللي طلعت نهضر فيها ونعاود ونهضرها ونعاود ونهضرها ونعاود، c'est que شاينا كي حكموها ما كاش مخدرات، point à la ligne. دعارة فيها هذه n'importe quelle وحده تكون مع واحد. bravo، oui، bravo اختي. هذه n'importe quelle بينا نعرفوا، c'est tout. d'accord، تكون مع واحد في دار ما كاش حلال وما كاش زواج livret de famille. voilà. voilà، تعتبر دعاره. هذا واش بغيت نقول. point à la ligne. انا طلعت باش نقول لكم باللي ما نهضروش باش نهضروا، d'accord؟ حنا ما كناش معاهم. هي ما بغاتش تهضر ب les détails، فهمت؟ راني نقول لكم فيها ما كاش مخدرات، دعاره obligatoire. كوتشينو غادي يطلعك كامل. مع واحد للدار باينة باللي راح تخرج لي دعاره. والله واش بغيت نفهمك. انا مانيش متزوجة به. هذا واش بغيت نقول لك انا. باينة باللي تخرج. معاه الوقت اللي رانا فيه كاع شيرات. يا حميمي، علاش تقول لبنى؟ لبنى دقيقه. حميمي عندها الصح. شوف، راه القانون داكشي اللي تينص عليه القانون ماشي من الضروري يكون هو الواقع. حميمي، راه القانون تيقول الاختلاء او الخلوة بين راجل ومراة في دار وحده تتكون شبهه الدعاره، ولكن مني تيديروا التحقيق، مثلا نعطيك مثال حميمي، انا وقعت لي مع دريه، انا صوناو شي وحدين بغاو يصيفطوني، كنت داخل انا والدريه صديقه ديالي، دخلوا عليا حتى جاو دقوا في الباب، طليت انا بانوا لي البوليس، الدريه داخت ما عرفت ما دير، وهي تهز السطل ديال الماء كفحاتو في الدروج، هزت الكراطه وبدات تتهبط تشفيفه، حلت الباب عليهم، السلام السلام، قالوا له كاين فلان، كاين امير، قالوا له، قالت له كاين، قال له عيطوا عليه. مني هبطت انا قال لي شكون هي هذه اللي معاك؟ قلت لهم هذه راه جاية دير لي ال ménage. شافوها لابسه، كانت هي كانت ناعسه معايا غير في ال combinaison. شكون هذه؟ دريه، شافوها دريه صاحبتي، شافوها لابسه night chemise de nuit تتهبط في التسيقه تتجفف، قلت لهم هذه راه دير لي ال ménage، شافوا حتى عياو داخو ما فهموا والو، ضربت لهم القانون في الزيرو. هذا فيلم تاع نتفليكس. راه تنهضر لك انا، القانون راهم جايين على اساس دعاره، ولكن مني قالت لهم انا تندير ال ménage ما عندهم ما يديروا، تندير ال ménage خدام. امير امير. صافي. امير. لو خير رفدت الباري. امير بصح عندي سؤال. كباتو في الدروج بدات تتهبط في التجفيف. حاجة واحدة ثاني نزيد نقولها ونهبط، d'accord؟ parce que OK اخت عزيزه. هاد الانسانة ما كانتش مع هاد الانسان pour rien، هاد الانسانة كانت فيها خطوبه وداها لدارهم وكانوا رايحين يتزوجوا في رحبه، d'accord؟ ربي يسخر لهم، ربي. voilà، غير راني باش نقول لكم ونعطيكم exactement واش كاين واش ما كانش. انا على بالنا اختي، هذيك على بالنا détail. d'accord، انا طلعت كي قلتو مخدرات وهذه تاع دعاره، هذه n'importe quelle وحده تكون مع واحد في دار تنعدلها لها دعاره. دعاره، voilà. انا الحاجة لكم فيك ان شاء الله. بالمعنى فهمنا. راها خارجه، point à la ligne. فهمنا بالخلاصه. يخدموا خدمتهم en tant que حكومة ويكملوا خدمتهم، حنا respecte الخدمة تاعهم، y a pas de souci، d'accord؟ وثاني باش تقولوا راها في الحبس، هذه ما كاش كاع منها، الشيره راها encore en garde à vue. لا، ولكن لبنى هذه هي النقطة اللي ما نفهمش معك انا عليها. لا، نتفاهم معك عليها. شوف، القانون الدولي بصفة عامة 48 حتى 74 hours، من 48 حتى 74 ساعة. هذه ما يمكنش تبقى تحت الحراسة هاي النظرية. صح، شحال راها ملي راها في الاخر؟ عرفتي علاش؟ اسمعيني علاش، اسمعيني نقول لك علاش اختي لبنى، نقول لك علاش. لان هذه مسالة عندها علاقة بحقوق الانسان، هذا قانون دولي. على بالي. قانون دولي، ما يمكنش تشد انسان في السيلو. راكم تقولوا ما تقدرش تفوت. عندها، شوف، عندها دير 48 heures وما يكملش التحقيق تاعها، يزيدوها 48 heures. مورا هذوك les 48 heures obligé عليهم يبريزونتوها. donc زادوا لهم هادو 48 heures. ان شاء الله باذن الله mardi صباح يبريزونتوهم، وباذن الله يا ربي راح تخرج وترجع لبنتها وترجع لحياتها كما كانت. وهاد الحاجة كما قال لك رانا يخرج ربي يطلق سراحهم، هذا ما كان. هذا ما كان. حنا هذيك البلاصة واحد يقول ربي يطلق سراحهم. ربي يطلق سراحهم. ورانا كما قال لك رانا في عواشير ورمضان راه جاي، وكامل فيه اللي فيه، الله يسهل عليه. ربي يطلق سراح صحابه اللي راهم معاه، وانا صاحبتي ان شاء الله ربي يطلق سراحها، تولي لبنتها. مهما كان الحال، تقعد وليه فيها ولا ما فيهاش، تقعد وليه. وكما قال لك جد ساعدنا، وحنا الحمد لله شاينا جات حوست خرجت، ما كان اللي دنا لها، ما كان اللي ضربها، ما كان اللي عايرها. au contraire، الناس كاع بغاوها، الناس كاع يحبسوا معاها ويتصوروا، الناس كاع مرحبا بك. حنا تاني كي رانا نروحوا n'importe quelle بلاد، تاني الناس حنا يرحبوا بينا autant que وحده ضيفه. كما قال لك حنا تاني جزائريين معروفين باللي نرحبوا بالناس كي يجوا عندنا هنا. تحبس، انا راني معاها ان شاء الله حتى الدقيقة الاخرى. اختي لبنى، شوف اختي لبنى، اسمعيني، مرحبا بك، شوف مرحبا بك في المغرب اي وقت. يسلمك. انا ثاني زرت المغرب. كانت شي حاجه، سمعي، كانت شي حاجه، سمعي، شوف انا ام بي تتسمعيني؟ خدت كنسمعك اخويا، كنسمعك. شوف ديري follow ال manager تاعي هو نو بلينزار، راه معايا، ورجعي follow. اي حاجة مادية انا معاك، اي حاجة عندها علاقة محامي. والله العظيم نهضر مع نسابي في l'Algérie. والله ما تسحق حاجه. والله بارك الله فيك. كل شيء الحمد لله، راهم يكملوا في خدمتهم باذن الله ويكملوا خدمتهم، و mardi ان شاء الله رايحين يبريزونتوها. ان شاء الله يا ربي. باذن الله تخرج وراها. بلاتي، ماماتي بغات تسولكم قبيله، بقات تكتب لي. اختي ماماتي تفضلي. مش راح نسولها، بغيت نقول كلمة من خويا. احنا القانون الجزائري، اي اجنبية احنا مرحبا بها، اي اجنبية يلقوها مع جزائري ممنوع، بلا قضية الدعاره. جزائرية مع اجنبي، كما نقولوا تركي ولا سوري ولا اي انسان، حتى جزائرية حكموها مع اي واحد اجنبي عليها، راها يدوها للحبس. وفي نفس ثاني كما شاينا وكمال. لا اختي ماماتي، ما متفقش معاك. انا قبل ما نتزوج فهمني خويا. ما كاع الناس راهم يهبطوا ويتعرفوا هكا الناس. دقيقة لبنى، الله يرحمكم الوالدين. اختي ماماتي، انا زوجه ام الولد تاعي، قبل ما نتزوج بها كنت نهبط مع l'Algérie، نخرج انا وياها عادي، ما كان حتى مشكل. تخرج انت وياها، تحول انت وياها، مغلق عليك انت وياها. ماماتي، واش القانون هذا؟ القانون هذا ما نعرفوش اختي ماماتي، هذا القانون تاع الجزائر، هذا تاع المغرب؟ يعني راك ولد الجزائر، راك تعرف normalement. لا. ممنوع يسيبوا امراة اجنبية مع جزائري وفي دار مبلع عليهم وحدهم. امراة اجنبية في، لا لا، كي غلط اختي. اجنبية ولا جزائريه، هي ممنوع tout court. لا بس ممنوع tout court. ممنوع، voilà، ممنوع. voilà، اجنبية ولا جزائرية ولا امريكانيه ولا قاوريه، حنا تنعد عندنا دعاره، point à la ligne، c'est tout، voilà. ما نكذبوش على رواحنا. ربي يطلق سراحهم ان شاء الله وما يكون غير الخير. عندي واحد السؤال، عندي واحد السؤال. نهضروا هضرات نيشان. اختي لبنى، اختي والله بزاف ديال الاسئلة تاع ناس، OK، وشكرا لك على هاد القلب الواسع اللي عندك وعلى هذه العقليه، تبارك الله. هذه عقلية تشرف المراة الجزائرية وتشرف. الحمد لله، الحمد لله. عندنا ناس يسولوا اسئله، يا ريت انك تجاوبي، لان بغينا نوقفوا هاد القيل والقال، لان نبقى فيا الحال يومين وهما تيجلدوا في الدريه مسكينه. bien sûr، انا والله الحال انا قبل ما نشوفك انت ولا نشوف نطلع live باش نقول لكم. مرحبا اختي نور، خويا نور الدين، تفضل تفضل. عندي واحد السؤال الله يكبر بكم، كيفاش كتقول ان السيدة انها مخطوبه ومدوزو الخطوبة وهي مريحه مع ثلاثة ديال الرجال؟ واش كمغربي ولا كجزائري شي واحد يكون راجل مراجل غادي يريح واحد السيدة خاطبها او لا مزوج بها غيريح مع ثلاثة ديال الرجال؟ هذا هو السؤال. صح، انا jamais répondi عليك. انا غنزل و répondi على الجميع لان السؤال كيطرح بزاف اختي. y a pas de souci، OK. سؤال محله، سؤال محله خويا، سؤال محله، oui. y a pas de souci. هذيك الحاجه، هذيك الشخصية تاع كمال، point à la ligne، هذيك هي وشخصيته، si هو انسان. لا ولكن لا لا، اختي لبنى، اسمحي لي، اسمحي لي، غنقاطعك في هذه وما غنتعارض معاك. ما تقوليش لي انه ديوتي، لان ما تقولي هذيك شخصية كمال، غادي اي واحد معنا هاد 2000 اللي تتفرج فينا غيقولوا كمال ديوتي، لان الراجل الحر كي جزائري كي مغربي، الراجل الحر وباغي يتزوج بوحده وناويها الزواج وناويها الحلال، ما غاديش يدخلها ال appartement مع جوج، مع ثلاثة الدراري، تصور بها ثلاثة الرجال. راني معاك، d'accord، oui، نيشان. déjà هادو زوج صحابه. يعني كمال ديوتي، oui. كاين واحد فيهم le cousin تاعه، والاخر الزوج صاحبه l'intime تاعه، سموه قاده. donc غير باش نقول لك، donc كان انا في هاد la question كي راكم تبوزوا فيها، كيما قلت لك كل واحد وشخصيته. انا ما نقدرش دروك نهضر في بلاصة كامل ولا نقول لك، ولا كيما شينا خرجت سهرت، انا ما نقدرش نخرج نسهر. donc كل واحد وكيفاش. ça veut pas dire que انا ما نخرجش نسهر، شينا لازم ما تخرجش تسهر. donc هذه هي الحاجة اللي راني نفهمها لكم، كل واحد و ses principes، كل واحد والشخصية تاعه، هذه هي. انت ما تحبيش تسهري؟ انا ما نسهرش، oui، ما نسهرش. زيتونه. Bizarre. زيتونه. ايوا. مالها زيتون؟ شتي طالع انا ناعسه لي انا مصيفط عليا بالكاز، تقول لي مال الزيتونه من نيتك؟ حنا راه السيدة معنا لبنى من الصباح. كاين الناس اللي بصح باغيين يعرفوا اش واقع على هاد الدريه مسكينه وعلى هاد الدري، الله يطلق سراحهم. حنا في الاول وفي الاخر راه الله يعني بلاصة دوك هذيك عندك ما تمنى لهم شي. بصح اخويا هذاك الشيء اللي انا شوف علاش طلعت معكم، حيتاش كثروا الهضرة وكل شيء، وطلعت نقول لك حاجه. درت تخلص. وهذا ما عطى الله، وان شاء الله يطلق سراحهم، وهذا ما غادي انبي تسمعيني؟ اه اخويا، كنسمعك. بحكم انك انت الاخت تاعي، ياك؟ اه. وانت عارفه الاجواء في الدار، انا نسولك سؤال بحكم اننا دابا حنا ولينا عائله، oui. بغيت نعرف الاب تاعك، عندك خوتك رجال؟ لا، حنا ثلاثة تاع البنات. ثلاثة تاع البنات. الاب تاعك مسكين، شنو هي ردة الفعل تاعو من بعد هاد القيل والقال، وبنادم يهضر في الشرف تاعو وفي الشرف تاع بنته بهاد الطريقه، وش يقول راه داروا هادي؟ واش ما مرضش، ما داوش l'urgence، ما تمحنش، ما تعذبش، او لا صافي هو قطع الامال من خلاها تعيش حياتها كما بغات؟ لا، jamais يقطع منها الامل، لحقاش بنته يبغيها وتبقى الكبده ديالو، واخا دير اللي ديرها تبقى الكبده ديالو. با مسكين وا كيسمعها مرض طاح مريض، وما تاني راك عارف الوالدين راهم هكا، واخا ما نعرفوش تا يكون ولدهم راه يبقى فيهم، والله يشافيهم، وهذا ما نتمنى، ان شاء الله يجي. امين امين امين، والله يطلق سراحه ان شاء الله، وان شاء الله. وتجي تشوف بنتها و l'essentiel تدخل عند بنتها، c'est tout. Oui، دقيقة دقيقه، معنا كوتشينو. يا امير، يا كوتشينو. يا امير. كوتشينو، واش رايك فيهم انت يا خويا كوتشينو، شينا وكذا؟ يا امير. Oui، تفضل خويا، تفضل. Connexion تاع كوتشينيو ناقصه شوية. كوتشينيو وجهو كي الكلب كيطلع، connexion ميته. انا ان شاء الله. راه بطل العالم. انا ان شاء الله. يقول لك ساكن في انا ان شاء الله. حمل الاثقال. كلب والله. انا ان شاء الله ما يخرجوش، ان شاء الله يرشوا في الحبس. لا كوتشينيو، الحبس ما تبغيش لهذوك شي كلب خويا والله. بارك ساكن الله فيك. كوتشينيو. حشومه. بلادك. عطينا la raison علاش يقعدوا في الحبس. كلب كي داير هاد كوتشينيو. مزيان مزيان، هذا سؤال زوين ديال لبنى. عطينا la raison علاش انت تطلب لهم هذا الشيء كامل، علاش؟ parce que دوك نقول لك علاش. Parce que هادو راهم يخمجوا، parce que هادو راهم يخمجوا في المجتمع ويخمجوا في الدراري الصغار. صح، OK. وانت كي راك طالع بال photo profil تاعك torse nu، ما راكش تخمج في المجتمع؟ كيفاه؟ وانت كي راك طالع photo de profil تاعك torse nu، ما عليكش، mais راك انا je vois pas des gens يهضروا على عباد وهما ils sont mal positionnés. برافو. هضروا والله علينا. الا حر هاد لبنى، بالله تحر هاد لبنى، هاد لبنى والله. D'accord، parce que الحبس تحر. ما تمناهش لعدوك. نعلو الشيطان، خافوا من ربي. على هاد الانسانة واش دارت؟ كتلت روح. حق لبنى، لبنى، انا 20 كيلو تاع غبره، اش راكم تهضروا تشكلوا؟ ان شاء الله يمشيو في الحبس. هادو des jeunes راهم عاد صغار، ما يعرفوش، راهم يتعلموا من هاد الدنيا، جايين يحلوا في عينيهم. كامل les jeunes، il a que 24 ans. بالله فمك، بالله فمك. من بالله. بالله فمك، بالله فمك. فاهم خويا شويه. لبنى، لبنى. اه كوتشينو، واش هاد الطريقة صاحبي؟ بنت بلادك تهضر معاها بهاد الطريقه، بالعي فمك. كاين اللي ما عندهمش. Bon، هيا نهبطوا ام بي. خويا. لا لا، لبنى لبنى لبنى. السلام عليكم. عليكم السلام الكسندرا، تفضلي يا اختي. واش راكم الخوا؟ ça va لاباس؟ الحمد لله اختي، جزائرية ياك؟ آه oui، حبيت برك نهضر نقول على كمال وشعينة، ربي يخرجهم على خير ان شاء الله. امين، بارك الله فيك، امين. sont mes amis. surtout تشينو الناس المربين. نطلع معاهم في اللايفات. كمال ناس ملاح بزاف، مسكين غاضني ما نكذبش عليك، وشاينا غاضتني شاينا avant 2 jours من oui، هدرتي معاها، oui، هدرتي معاها، قلتي لها كي طلعي لالجي نتلاقوا نيشان، oui. oui، واه، قلت لها. دقيقه، بلاتي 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 الكسندر، دقيقه. اخوان، سمعتوا هذه اللقطه؟ يعني لبنى راه ماشي مطلعاها طالعه تقول لكم انا صاحبه شاينا وتكذب عليكم. ها هي قالت لك oui، قالت لها oui هضرتي معاها قبل القد والقد، يعني السيدة كانت مع شاينا، ماشي طالعه تقول لكم هاد الهضرة تدافع عليها غير. كانت معاها في دارها، كانت معاها في دارها، حدا اختها، حدا باباها، حدا كل شيء، كانت لا. معاهم في لا، يكتبوا الدار. ماشي على لبنى، مكتبوا على ام بي، نقولوا ماشي اختها. ايوا ها حنا. لا، انا خدها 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 خدها. اي voilà، هذا ماشي. ما كانت اخي نيس، ولو كان ما كانتش اختها. ما يكتبوا يا اخواني، نقول راه لكم. لبنى تقول لك راه ام بي ماشي اختها. وحبيت نعطي لها برك تصريح لهذه لبنى كي طلع كوتشينيو، كوتشينيو sportif خويا العزيزه، اختي العزيزه. ما يطيحش، لا ما يطيحش. sportif، ما يقولش لا، ما يقولناش باللعب في المكاسة. ما يطيحش. حنا دوكا رانا نستشفوا، اسمح لي يا انيس خويا، حنا دوكا رانا طالعين باش نستشفوا ولا باش نفيدوا بعضنا ولا باش ندعوا لهم ربي يطلق سراحهم، دوك فهمني. لا لا لا، دوكا انت دوكا كوتشينيو عطى الاخر ديالك، عطى اسم. عطا انا كي انا ce genre de personne وكان جا live تاعي ما نطلعهش كاع انا. معليش. ما مربيش هذاك نيسو. احترام انيسو، الاحترام انيسو هو الاساس. كوتشينيو ما مربيش. الاحترام صح، انا معك. دقيقة دقيقة دقيقه، نيسو نيسو، بغيت نسولو الكسندرا. نكمل برك. OK، تفضل تفضل تفضل. غير حنا العرب ناكلوا في بعضنا والله. ما ناكلوش اختي، كل واحد والراي تاعو. si si si، انا والله العظيم عندي سؤال لكم توما كاع كيما درتوا. صبر لبنى دقيقه. لبنى دقيقه. في الصح على شينا وكمال، انا باغية نعرف. ماش كاع نحوسوا اختي العزيزه. شوف، سيبا سيبا si راكم هنايا cette heure-ci à 3 du matin، 2. اختي العزيزه. راكم تحوسوا تعرفوا واش كاين واش ما كانش، d'accord؟ اسمح لي خويا، دوكا نتوما كي راكم تقولوا هاد الانسان وفيه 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 وفيها وفيها وفيها، انتوما كنتوا معاهم؟ انتوما تعرفوهم؟ الانسان يطلع يدير live، عنده sa façon تاعه اللي يطلع يدير بها live. شاينا تاني هي elle est connue في les réseaux sociaux، sa façon اللي تطلع، بصح ماشي هذيك حياتها. وحده كي تعطيك وجه في les réseaux sociaux وتكوبي live تاعها، وعندها حياتها، عندها بنتها، عندها sa vie privée عندها، وهو تاني pareil. بالك هو كي تريح معاه ما حش كي تشوفها هكا حداك، ماشي كيما كامل اللي تشوفه في ال live، كيما شاينا pareil. انا نهضر لك على صاحبتي، انا على بالي بلي هذيك الانسانة كي تطلع في les réseaux sociaux ماشي كيما انسانه كي تكون معانا في الدار وقاعدة معانا وتبات معانا وتاكل معانا، وكيفاش مربيه بنتها وكيفاش تعامل بنتها وكيفاش تعامل ses parents كيفاش. غير باش نقول لكم حاجة واحده، c'est que ses parents certes راهم مرضى من الخلعه، بصح والله العظيم راضيين عليها، راضيين عليها والله العظيم. à tout moment نهضر مع يماها، يماها certes راها مريضه، راها مضراره، حكمها ال choc، c'est normal. بنتها حكموها في بلاد ماشي بلادها، c'est normal. هادي n'importe quelle ام تطلع و n'importe quelle ام يغيدها الحال هكا، بصح والله العظيم غير داير ضايه تاع والديها. غير باش نقول لكم، انا تاني كمال انسان ريحت معاه وشفته، والله العظيم لا كي تريح معاه ça rien à voir كيما انسان يطلع يدير ال live. هذه انا الحاجة اللي نقدر نقولها، d'accord؟ و bonne soirée. وانا طلعت غير باش نبرر لكم حاجة بلي هاد الانسانة ما حكموهاش على مخدرات، وباذن الله كوتشينيو امير. راح تخرج. وان شاء الله كان يطلع يعتذر دقيقه، يعتذر من لبنى دقيقه، يعتذر من قبل ما يدير، يعتذر من لبنى لان بطل عالمي يفوت في la télé، في Canal Plus اللي تهبط فيه. بطل عالمي، شوف، بطل عالمي، الاحترام. لبنى بنت بلاد. وكذا، بصح بلينزار بلينزار ما يسقسيك. قول له خير réponse. وصلوني بزاف les messages في الواتساب، والله قالوا لي باللي هذه ام بي ماشي خت شاينه، اختار شاينه عندها خوها سموه فهد. خويا، انا اختها وحنا. قالوا لي شاينه عندها خوها سموه فهد. وانا والله ما بغيتها تطلع، انا كي شفتها تطلع اصبر. انا لو كان على بالي بلي تطلع ما نخليهاش تطلع. لبنى اصبر، لبنى اصبر. خير. الشيره كما قال لك راها بين يديهم وراهم يديروا في خدمتها خدمتهم، وان شاء الله راح هاد الانسانة ما عندها والو. علاش يشدوها؟ اعطوني une raison. نهار اللي شدوها تما كطلعوا وهضروا. دوك هاد الانسان. ما عجبتينيش لبنى كي قلتي كامل ديوت، ولد بلادك دوي له الديوت. لا، ما تقولش، non non non. ما تقولش اللي ما قالتش. دوك راك جاي دير في النميمه. انا. انا قلت لك كل دركا انتوما قلتوا لي كيفاش انسان مع وحده خاطر انت كي وناوي راكي على الزواج. تهضري شاينا رديتيها لنا ملائكة وكما رديتيه لنا ديود. Ah bon. لا réponse فهمت والله هنايا. بنت بلاد. لا، على حسب ما فهمت انا. إمام. كما هي اللي قالت ديوت. والله. كل واحد وكي كيفكر. قالتها هذه وامير قاعد فهمتك يقول نتايا. 106 سمعتها même امير، même امير répéta موراها الهضرة. في حق لا، لا. ال réponse حنا جينا هنايا. ما قالش مسكين. حنا جينا هنا، اقسم بلاتي اختي لبنى، الله يرحم باباك، حنا non non كتقول تنردوا فيها لا لا. الاسئله. سمعنا يا دي جينيس، وحنا تنردوا الهضرة تاع الناس. قال لك اودي كيفاش، قال لك كيفاش هاد السيدة اللي قلتي انت بغى يتزوج بها وباغيها الحلال وباغيها تكون مراته، كيفاش يدخلها مع ثلاثة ديال الرجال في صافي، شوف appartement؟ راح نقول لك حاجه، ça arrive هاد السؤال. هذه حنا قلنا هذا عمل، حنا ما قلناش هو ديوت، حنا قلنا هذا عمل ديال الديوتيين. الراجل الحر تجي عنده خطيبته، jamais يدخلها في نفس l'appartement مع ثلاثة رجال. OK، وليني امير. حنا ما قلناش، ولكن هذا عمل ديال التديوتيات ماشي ديال الرجال. وليني امير، امير. oui. دابا normalement كان مرة ولد بلادهم ياك، علاش ما قالوش ديك اللعيبة ديال كانوا سهرانين، خرجوا طلعوا l'appartement يهزوا فلوس ولا يبدلوا حوايجهم باش يكملوا يمشيو يتعشوا في شي بلاصة او لا؟ هذاك واش قلت لهم انا مع الاول، قلت لهم بالك غلطه، سوء تفاهم، بالك. non، انا صراحة انا قطعك في حاجة واحده، parce que شاينا كي دخلت مع كمال l'appartement، شاينا كي دخلت مع كمال l'appartement ما كانوش. بلعي فمك، بلعي فمك كثير، بلعي، ما تهضريش فيا لبنان. دخلت مع كمال في l'appartement. امير، امير. كوتشيني، واحترم السيده اللي احترم وهضر، احترم وهضر. امير، امير. oui، تفضل. يا امير، يا امير. تفضل. تفضل، connexion ما عندوش. كوتشيني، دير 3G ولا 4G، ما ديرش فيها بالويفي خو نحي. انا نحترم بنت فاميليا، ما نحترمش وحده تواليت اللي يقول عليها. صافي لبنى، حنا هضرنا وقلنا اللي عندنا الا. بلوكيو الدراري، بلوكيو، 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 بلوكيو الدراري. هذا يتبلوكا، هذا ماشي راجل، وكون كان راجل ما يهضرش مع بنت بلاده قدام 2000 ديال البشر بالطريقه. لبنى تتبقى بنت بلادك. حنا شاينا طايحة في مشكل، ورغم ذلك ما قدرناش نضربوا فيها. علاش؟ لان في حاله ضعف، لان دابا خليها منا لهذا الهم اللي راها فيه. راه انا متاكد انها جالسة دابا ونادمه على اي حاجة دارتها، وانتم طالعين عند دريه جزائرية حره، دريه تدافع على صديقه تاعها، وليتو تضربوا فيها بالطريقه. راه ساهله اننا نتكلموا. لا، انا خليهم علاش يضربوني. المراة دائما هي انا نعرف الضحيه؟ كيف دايره، خليهم يضربوني يقولوا. علاش دائما المراة هي الضحيه؟ علاش ديما تقلبوا المراة هي اللي غالطه دائما؟ علاش؟ لا دوكا. وشو هي ما طيحتش كاع الهضرة امير، من طلعت هو مع طلع ديك وجه الكلب ديال كوتشينيو. صافي الله يسهل عليك. كل واحد وش كاين عنده الحوار ديالو في فمو كي. امير الظلام، بحكم انكم نتوما يعني كنسبيرو منكم، كنقولوا كمؤثرين، راه بيني وبينكم الاخوان، هاد الناس اللي كيبانوا لنا عندهم les youtubeurs ولي مؤثرين، راه ما كنحبش انا هاد الفكرة انكم نتوما كتضامنوا مع واحد القضية اللي ماشي في الواقع ديالنا. حنا كبرنا في واحد الاصل ديالنا والمبادئ ديالنا والجذور ديالنا، ما كتسمعناش انكم نتوما تدافعوا بهاد القضية بحال هكا. خليه يكمل، خليه يكمل اصاحبي، خليه يكمل، كمل نور الدين، كمل. حنا كناس يعني كنقولوا مرجلين، واش كتعجبكم نتوما انكم كتدافعوا على واحد القضيه اللي ما كتدافعش عليها؟ بغيتو المعقول، نهضروا في ال logique. نيشان نيشان. مراة مشات وحدها هبطات عنده الجزائر، تلاقات معاه، انا نحطها اختي قبل ما ندافع عليها، نحطها اختي، نحطها اختي. واش انا غتسمح لي الضمير ديالي انني اختي غتمشي عند واحد واخا تكون خاطب؟ حنا كقاليد، التقاليد ديالنا الجزائر والمغرب، الا خطب شي واحد واش كدير؟ راه كدير l'acte وما كديهاش، دير l'acte وما ديهاش. فبلا ما نبقاو نغطيو الشمس بالغربال ونبقاو. خويا غنسولك واحد السؤال. الله يكبر بكم. خويا غنسولك واحد السؤال عافاك اللي راك واحد كي كيكون في المغرب وكيتعرف على اجنبية في الانترنت، واخا كيقول لها روحي نتعرفوا انا وياك، كتهبط عنده ولا ما كتهبطش؟ اختي انا كنهضر على بحكم انني واحد ولد عروبيه، صراحة انا واحد انسان عروبي، ما عندناش، ما داخلين في المبادئ ديالنا، وسمحوا لي والله انا عروبي، ما نحبش ان شي واحدة تلاقى مع شي واحد حتى كندوزو من جميع الخطوات، كمسلم، كعربي، كغيور، كرجل. هادو هما المبادئ ديالي، انا ما يمكنش نتنازل عليهم. ماشي السلام عليكم، أنا غنزل. كتاب عليها وما عندنا ما نديرو، ما عندنا ما نبدلو. دركي قضاء الله وقدره، ما عندنا ما حتى حاجة خويا، والله كل واحد وعقليته، كل واحد كيفاش voilà. يشوف، كل واحد وعقليته. كيف فاهمه؟ دوكا كوتشينيو، c'est pour ça قلت لك لبنى كي طلع كوتشينيو مد الراي ديالو، لازم تحترمي الراي ديالو، كيف لا فاهمه؟ بصح ما يطيحش الراي ديالو، بصح ما يطيحش. ما طيحش، لا. non، طيح، si طيح، non طيح طيح. سمحي لي دقيقة، خلينا نهضر، ما طيحلكش parce que انت non قلتي طيح لي طيح طيح. دابا نيسو، انت دابا اش تقول لها؟ اش تقول لها؟ تقول لها سمحي لي يا اختي، هو تيقول لها بلعي فمك، بلعي فمك. معليش، ماشي بلعي فمك. لا لا، ماشي معليش، non، انني نهضر بال respect هنايا وطلعت انا، طلعت انا كما شفت خت صاحبتي هنايا، انا ما نطلعش، هذه حاجة الاولى. معليش. parce que des lives كيما هكا، مرحبا بك. des lives كيما هكا رانا نشوفوهم à tout moment et كل دقيقة et كل يوم، d'accord؟ والله خاطرنا وجعنا وصاي، انا والله خاطري وجعني، كل ما نحل نلقى live، كل ما نحل نلقى live. قلت والله حتى نطلع، حيت انا déjà شفتك، كنشوف شي فيديوهات ديالك، قلت والله هذه نكتب له انا اختها، الا تقني تقني، ما تقني داك الشيء شغلو. كتبت لك اختها وهما قالوا لك هي اختها، وطلعت غير نوضح لهم واحد الحاجة باش صافي. امبي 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 امبي، انا من اشد المعارضين الدريه تمشي عند الدري، انا من اشد المعارضين ان بنت بلادي دير شي حاجة اللي نوليو نتسبوا بها غدا وبعد غدا. ولكن مني تطيح المشكل، كما تنقولوا حنا، مني تطيح الحمومه في القدره، هذيك الساعة ما عندنا ما نديرو. ملي تيوقع المشكل خصنا ندافعوا، صافي. رباها مسكين، راه ربما دابا ملكوم انتيا غيبقى فيك الحال. انا عارفكم انتم ملي غتخرجوا غتجي عندكم كلكم غتقولوا هاد الهضرة اللي تيقولوا الناس في اللايفات، ولكن السيدة مسكينه واكله العصا، دابا هي في محنه. واش الانسان في محنة صاحبي نبقاو نضربوا له في جلدو؟ واش الانسان؟ السلام عليكم اختي مورينا ولا سميتك، السلام عليكم مورينا، تسمعينا؟ اللي ما عندوش connexion مزيان، الله يرحم باباكم بلا ما يبقى يصيفط ليا هنا، راكم عمرتوا ليا الكاس غيب سميتو نيسو. اخويا. انت دابا كاين في l'Algérie، ياك؟ واش عندكم نتوما ممكن دير appel وتعرف اش واقع بالضبط مثلا او لا لا؟ يا خويا ما نكذبش عليك يا امير، انا والله ما أنا كمان ما نعرفوش bien، وشاينا نعرفها نطلع معاها في les lives. يا خويا اش بالي ربي، انا القضية هذه شي كي لازم هما كي يخرجوا يهضروا عليها. ما نكذبش عليك parce que كل واحد كيفاش يهضر، وان شاء الله ربي يطلق صراحهم، c'est tout. الله يا ربي، الله يحفظك خويا. هذا ما كان حاجة زياده، القول والقال، parce que الناس تهدر، درتو sujet. طلع ال repost، طلع ال repost امير. اخوان من فضلكم كل شيء كبس معنا 2000 في ال live الاخوان، والتكبيس لا علاقه، ما عرفتش واش نتوما اللي معنا هنايا غير جالسين هنايا. امير امير، ومن بعد ما عرفتش نهبطوا ال live ولا ما فهمتش ليا، انا ما كانش نهبطوا هاد ال live احسن. oui خويا. اسمعني خويا امير، واحد كيهضر الحقيقة par exemple كيما انايا ولا كوتشينو قبيلة كيما طلع، ولا شي واحد يطلع يهضر الحقيقه، ما تزعفش يا خويا، بلا ما تهبطوا خويا، كل واحد. اسمع حميمي، اسمع كيفاش تيهضر، انا غنطلعو دابا الا كان راجل يعتذر ما بنت بلادو. ما يخسرش اما حميمي. اسمع اش غيقول. ماشي لا تهضر ولا ما تهضرش. اسمع اسمع، انا نهضر معاك، شوف واحد ما يهضر، دير لهم تشوف ال mute. امير طلع سترويكا، طلع. دير لهم تشوف ال mute، دير لهم، اسمع، دير لهم تشوف ال mute، دير لهم كاع ال mute، دير لهم كاع ال mute، sinon دوك حنتعرى عليكم من الاخر، حنتعرى عليكم من الاخر، راح نتعرى عليكم دوك، نحبطكم. كوتشيني ورا من نهار عرفناك، راه من نهار عرفناك كنت عريان، من نهار عرفناك كنت عريان، راه الرياضة ديالك كاملة عراق، اش غتعرى؟ راه حنا شفناك، تفضل. شوف شوف يا شوف، دير لهم تشوف ال mute، شوف دير لهم كاع ال mute، دير لهم واحد. تفضل تفضل تفضل. تفضل. هذه لبنى، هذه لبنى، هذه الموسخه هذه. كيما انت راه بنت بلادك. كيما انت مسخ، كيما انت مسخ. خليه يهدر، خليه يهدر لبنى. ما يهدرش، ما يهدرش، نطلعوا باش نهضروا واش كاين واش ما كاش، واحد يطيح. حميم وقف مع بنت بلادك. sinon نهبط، هذا ما كان، ما يطيحش. لا ما يطيحش حميمي بالدريه. parce que انا كي طلعت ما طيحت، انا طلعت en tant que صاحبتي قالوا مخدرات ماشي مخدرات، قلت لكم واش كاين واش ما كانش، point à la ligne. انا باش يطلعوا لي كيما هكا خرده ويهدر على التربية ويهدر على ولاد فاميليا، هو الاول ماشي ولد فاميليا يهدر على بالتطياح، d'accord؟ برافو لبنى، كاين. احترام عشيري، راه حق الرد. النقاش حميمي، النقاش مرحبا. ولكن يطيح بها ولا لا، يطيح لا، ما باي واحد في تقدرش. الكاس، هذه ماشي من يطيح الادب ومن بها. الاحترام. ما راناش يسبها. رانا علاش ما خليتوش يكمل الهضرة ديالو؟ وسبها، راه سبها، راه سبها. حبيبي نخليه يكمل وهو سبها. لا لا، عاود نخليه طلع يكمل وهو سبها. bon رايح يطلع، راح نهبطه point. لا لا، صافي راه تبلوكا. اخوان حمله شيلات. التكبيس، الاخوان، اخوان حمله التكبيس، الله يرحمكم الوالدين، راه ال live تيتزعزع. هاد الزيتونه ما عندهاش connexion، ما تفهمش. هذا الحقيقة اخوي. OK، حنا خصي لبنى، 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 تتسمعيني دقيقة نيسو، لبنى تتسمعيني؟ oui، تفضل. ام بي، الله يرحمكم الوالدين، خليو حميمي يهضر، بغينا نسمعو. هضر حميمي. انا خليه يعاير. انا هو انا ديرني، انا هو الخويس، انا هو ال juge، انا هو القاضي. OK، تفضل تفضل. سي خويا امير، واش دار هذا كمال هذايا؟ اش دار؟ واش دار؟ واش دار؟ واش دار؟ قولي واش دار؟ اه لا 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 لا، حبسي، ما تبلوكاليش اختي، ما تبلوكيش. non non، مانيش ما تقوليليش السكة. اسمحوا لي برك، لبنى répondez له برك، répondez له الحميد. غير répondez. انا هو ال juge، donc جيتي تحكمي عندي هكذا. واش répondez له؟ ما فهمتش. قولوا واش دار السي كمال هذايا؟ واش دار؟ ما نقدرش نقول لكم انا واش دار، طالعه نهضر على صاحبتي انايا. واش راكي ديري هنا في ال live؟ انا راني طالعه نهضر على صاحبتي انايا، ما تبوزوليش des questions على كمال وعلى صح. واش دارت صاحبتك هذه؟ واش دارت؟ واش دارت؟ صاحبتي كانت مع كمال، طاحوا عليهم طلعوها معاه، point à la ligne. زيد قلتوا حاجة تاع مخدرات، انا ني نطلع نقول لكم يا ناس ما كاش فيها مخدرات، point à la ligne. كاش نهضر مخدرات اختي، ما كاش كاع. لا. خويا. طلعت هذه شي وحده قالت. انيس خويا، ما تقوليش ما كاش. ما قلتلناش الحقيقه. قالت. على جال المخدرات. راهم يهضروا، mais ما كاش اللي عنده l'information تاع مخدرات، ما كاش. وانا راني نقول لك، انا راني هنا وراني sur place وعلى بالي واش كاين واش ما كاش. راني نقول لك ما فيهاش مخدرات. ال sujet هذاك هضرنا عليه اختي العزيزة حنا. خلاص، دوكا c'est quoi la question اللي راهي posée لي فيها؟ راني répondé عليه، قال لي علاش كمال حكموه. انا ما تهضروليش على كمال. ما كتعرفش كمال، كتعرف شاينه. انا هضروا لي على شاينه. انا طلعت كنت نحكي لي على صاحبتك. يا حميمي يرحم بوك، انت سولتيه سؤال راه تجاوب، عندك سؤال اخر سولوا ليها. ما عجبنيش السؤال هذا امير، هذا السؤال هذا انا هو القاضي، ما عجبنيش السؤال هذا، انا هو القاضي، ما عجبنيش. تبقى عندك، يعجبك ولا ما يعجبكش. ما عجبنيش. خلاص، تبقى عندك هذيك ma réponse، ماشي سؤال، parce que انت السؤال اللي طرحته لي، non، tu m'as posé une question، انا je t'ai répondu، donc la réponse عجباتك ولا ما عجباتكش تبقى عندك نتايا، d'accord؟ parce que السؤال انت اللي طرحته لي وانا جاوبت عليك. برافو. هي كتقول لك الصراحة حميمي، ما تكذبش عليك وتقول لك جاوب اللي بغيتي انت. الزيتونه، الزيتونه راه ما عندكش connexion. انا قلت الصراحة ديالي، ما عجبنيش. واحد قال لهم بالك، واحد قال لهم في les commentaires، قال لك كانوا حابين يديروا live في رحبه باش يصدقوا عمره للناس هذاك. شوف، كاينه حاجة واحدة قبيلة كي كنت نهضر وطلع هذاك اللي طلع يطيحيتو، c'est que صحابه ما كانوش معاه، جاو الصباح عنده، parce que كي طيحوهم هما، la perquisition كي داروها c'était à midi في النهار، على 12 تاع النهار، d'accord؟ donc صحابه ما كانوش معاه. le moment اللي صحابه طلعوا عنده تماك طيحوهم. ça veut dire هذه غير باش نوضحها لكم تاني. و la perquisition كي داروها c'était pas 6 du matin ولا 7 du matin ولا 8 du matin، la perquisition كانت à midi. خوتك بس. mais la perquisition اختي عندهم في quelle maison؟ وين الدار؟ دار كمال؟ دار وخلاص، دار وخلاص. دابا اللي بغيت نوصل لكم انا من هذا الشيء كامل اختي لبنى، باش نهضروا بموضوعية دابا، مرحبا نهضروا بموضوعية، نهضروا بموضوعية. اختي لبنى، ما تظنيش بان شاينا من نهار نزلت الجزائر وهي مراقبة ونهار اسمع نكمل. oui، تفضل تفضل. من نهار مشات l'Algérie وهي مراقبه، والهدف من هذا الشيء كامل وهو ان يشدوها مع كمال في شقه الراس في الراس. possible، parce que شاينا كي هودت ما هودتش وحدها، هذه حاجة الاولى، هودت مع صحاباتها، d'accord؟ صحاباتها جزائريات مغربيات؟ صحاباتها مغربيات وجزائريات. الحاجة الاولى، كي هبطت ما هبطتش même pas على وهران، هبطت على Alger، d'accord؟ والحاجة الثالثه، شاينا كي هبطت كانت في l'hôtel، d'accord؟ شاينا كانت في l'hôtel، voilà، كانت في l'hôtel وتشوف كامل في النهار وفي الليل تدخل l'hôtel. هذه باش تعرفها. كانوا مراقبينها، كانوا يحوسوا على le moment اللي كانت معاه باش يطيحوها. هذيك العلم لله، انا ما نقدرش نقول لك. انا كاينه حاجة واحدة اللي نقدر نقولها، الحوايج اللي نعرفهم انا. Et je sais راني sûre منهم، راني نقول لكم فيهم، c'est que ما كاش لبنى. مخدرات، هذه حاجة الاولى. لبنى. الحاجة الزوجه، قال لي علاش طيحوه كامل. انا ما نقدرش نقول لك علاش طيحوه كامل parce que ما نقدرش انا ندخل في الشخصية تاع انسان. هو ان شاء الله كي ربي يطلق سراحه ويخرج يطلع ويهدر على واش و pour quelle raison. والحاجة الثالثة تاني، je sais que صاحبتي راح تخرج، point à la ligne. هاد الله. الانسانة ما كتلت، وحنا تاني حنا الحكومة تاعنا ماشي حقارين، على بالهم واش راهم يديروا، كل حاجة راهم يديروا فيها على بالهم واش كاين واش ما كانش. راهم يخدموا في خدمتهم، من حقهم يديروا خدمتهم، وان شاء الله باذن الله ما يكون غير خير. هذا ما كان. امير، طلع ريباس، حاب ي poser question، طلع. زيتونه، تسمعينا؟ راني نسمع. كليتونا يا خويا، احنا الوجديات كليتونا وكليتونا صاحبتنا مسكينه. لا، اختنا وحبيبتنا. ويلي. سي زيتونه، راه بنتي لي انت باغا ما عندكش تا ما عندكش. شو تبارك الله الجزائرية كيفاش تتهضر، انت عندك personnalité ديال وحده ضاربه جاب قرعه ديال الروج ومريحه دايرة ال live. سيري اختي بحالك، حنا راه ماشي صحاب، حنا راه ماشي اللايفات ديال الطاسه وديال القرطاسه، حنا راه لايفات ديال الدماغ. لا ما عندكش دماغ وما عندكش فن الكلام، سيري قلبي على اللايفات ديال الطاسه والقرطاسه اختي. قال لك كوتشينيو طلعني حق الرد. كوتشينيو. طلع كوتشينو، انا يعجبني كوتشينو يحكي الحقيقه، علاش ما تعرف؟ كوتشينيو ماشي راجل يسب بنت بلاده وهي محترمه. علاش ماشي راجل؟ ويقول لها بلعي فمك. حبيبي، ويقول الدري لها ما طيحتش الهضرة وهو كيسب. هي ما سباتو ما والو، تهضر معاه بالادب. لا. انا ما لا، قال نعرفش لك علاش الشاب اميرو. امير. السلام عليكم. وعليكم السلام، تسنى نشوفوا الشاب اميرو، تفضل. كي راك؟ بخير؟ الحمد لله خويا. الحمد لله خويا. الحمد لله، لقيتكم live demandé ت نطلع. واش راكم déjà نيسو؟ كي راك؟ واه ça va صاحبي. والله بخير، انت لاباس؟ الحمد لله، راكم ملاح bien؟ الحمد لله، كاملين بخير. الحمد لله خويا. حظك خويا العزيز. الحمد لله. oui صاحبي، واش امير لاباس؟ الله يحفظك خويا، الله يحفظك. كي راهم؟ واخويا واش حنا دابا طالعين باش نتعرفوا على بعضياتنا؟ راه موضوع مهم نهضروا فيها صاحبي. اللي ما عنده ما يقدم بلا ما يطلع، بلا ما يصيفط ليا في الكاس، الله يرحمكم الوالدين. قال لك كوتشينيو ما نسبش. انا طالعين هنا دوكا، طالعين عشان نعيدوا العيد الكبير، انا عيد صغير انا. نخلي الناس تهدر. تفضلي. الكسندرا. برك حبيت نقول انا حاجة على كمال، ولا غير حشومه على الناس اللي راهم يحلوا لايفات يكلاشوا فيه. هو السيد ما كانش، هو السيد غايب على التيك توك، وهما الناس بدات ت profiter ولاو يطلعوا يكلاشوا فيه وشح فيه. ما كاينش بنادم. فهمتوا؟ يعني انا هذه برك الحاجة اللي شفتها. انا الواحد اللي شفتو كلاشا هو كريم ود بلاده. انا شفت بزاف غاشي طلعوا تسمى حبوا يديروا يركبوا الموجه. السيد غايب والغايب عذروا معه، خلي السيد يخرج. شوف شوف، انا الكسندرا نكونوا موضوعيين، انا راه ماشي ضد الانسان اللي كلاشيهم او لا يعايرهم او لا يكون معاهم. كل واحد تيختار الموقع اللي غادي. مادام انت تتولي في السوشيال ميديا وتيوليو عندك الناس تابعينك وتيولي عندك جمهور، كاين اللي يحبك وكاين اللي ينتقدك، راه من حق اي واحد. ها هي دابا خت شاينه معانا، باش عجبتني انا خت شاينه مقبله الفكرة ديال ان كاين الناس اللي ما غاديش يكونوا متفقين مع اختها وما غاديش يتضامنوا مع اختها. يعطيك الصحه. وما تنحش بها، ما تنحش انا بخت شاينه انها مزيره، لان عارفه راه كاين اللي تيحبها وكاين اللي تيكرهها، لان هي حطت راسها في هذا الموضوع. يا امير، انت عجبتني في حاجة كي قلت لهم انت باللي soi-disant شاينه بنت بلادك، soit انت معاها او ضدها، انت دوكا لازم ت défendre عليها. علاش؟ parce que هي في محنه، تما ماشي تخرج تما كيما نقولوا تهضر فيها. انا راني نشوف فيه اميره و défendre عليها، c'est بزاف. راني نشوف. امير، بالك امير il est pas d'accord. حميمي حميمي حميمي، حنا بقى عندنا فكرة مغلوطة على الشرف وعلى الرجوله. الرجولة حميمي هي المراة مني تتغلط وتطيح في مشكل توقف معاها، تواسيها، تدافع عليها، تتخرج شي مني تخرج. من وراء المشكل تتعلم مثلا منه. انسانه تتبغيها مازال عادي، مني تخرج قول لها سيري انت ماشي تاعي، انت ما تستاهلينيش، فهمتيني؟ ولكن مني تكون في المحنة وتورك عليها وتورك حشومه، راه تتبقى وليه. اكيد، ماشي واحد يجي نهار واحد يكون ضعيف، الموقف تاعو ضعيف، صح. وبرك حبيت نقول تاني بلي حنا اكيد نحترموا القانون تاعنا، والقانون يعني فوق الجميع، وربي يجيب الخير برك. انا نقول ربي يجيب الخير، يعني كمال وشاينا ناس ملاح، وربي يجيب الخير، والسلام عليكم، صح. طلع كوتشينيو، ما نخسرش كوتشينيو حق. لا لا. وكمال وكمال امير وكمال وكمال. مال كمال؟ كمال ناس ملاح ولا خايب؟ كمال انا المشكل، شوف الكمال المشكل اللي عندي معاه انا، كل قالوا لي شدوه هو ويا الراس في الراس، نقولوا السيدة جاية عنده بغاها بغاتو حباتو حبه باغي نتزوجوا، راه اي واحد تيتصاحب واي واحد كثير دابا. واش كان راح يصرى امير؟ لا الحاجة اللي ما عجبتنيش لبنى، نهضر معاك بالرجوله دابا. كمال انه مدخل الانسانة اللي باغي يتزوج معاها مع جوج رجال، هذه ماشي رجوله وماشي شيء من شيء من الرجولة. شكون قال لك باس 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 باس؟ شكون قال لك شكون قال لك غادي يتزوج معاها؟ شكون قال لك؟ يا لبنى راه تعرفها. والله la source بلي قال لك يتزوج معاها. لبنى هي اللي تكون هكذا. وانت شكون اللي قال لك ما حش يتزوج معاها؟ قولي صافي انت حبيتي تقولي كامل ديوث ولا كيف حنا؟ لا راك تقولي ما راحش يتزوج معاها وتضرب الجيتار. ما كانش فيها خطوبه، ما كانش فيها انا la vie des gens اختي العزيزة، الهضرة تكون انا اختي لبنى، انا la vie des gens m'intéresse pas، معناها انا حياة الغاشي ما تهمنيش. انا نقول لك اسمح لي avec tous mes respects، كون جات حياة الغاشي ما تهمكش كون ما راكش هنايا. اختي انا جيت كيفاش مانيش انا ماشي رانا نهضروا على sujet تاع انسانه وانسان راهم حاكمين. انا نديفوندي على ولد بلادي اختي، انا نديفوندي على كامل بلادنا، حتى واحد ما يبغي على بلادنا، على حنا كاش. انا pour l'instant jusqu'à maintenant نهضروا غير على كمال وشينا، ما جبدناش كاع بلادنا. برافو برافو، حنا ما نهضروش على البلدان، ما نهضروش عليه. بصح لبنى ديالك لبنى شوفي الجزائر. انت لبنى كي تخلطي راكي تضربي منه. مانيش نخلط، انت اللي راك تخلط، تقول انا طلعت باش نديفوندي على بلادي. انا كي تقولي واش انا طلعت كيس، انا ملي راني نتبع فيكم راني نسمع غير شاينا كامل شاينا كامل، انا ما سمعتش كاع الجزائر. انا جيت طالع ال live باش نشوف امين نقصرو، طلعني ال sujet هذا ولا ça m'intéresse pas كاع. شتي كي تخلطي شت ال PV ما شت ال PV ما شتي والو. ال sujet ما يعجبكش ولا non ما شوف خويا، اسمع راك تقولي انا la vie تاع الناس حاجة ما تخصنيش، هاد الحاجة si ما تخصكش d'accord. انا si راني طالعه c'est que هاد الحاجة راهي خاصتني، طلعت باش نهضر واش كاين واش ما كانش. انا تفوتوا موضوع تاع شاينا وكامل نهبط، دوك انت كي راك تقول هاد الحاجة ما تخصنيش يا خويا، انا normalement لبنى انت راكي جاية مع شاينا contre الكامل. كاع نديفوندي عليها، نديفوندي عليها. وهي ماشي دقيقة، بلاتي كلشي تيهضر، هي ماشي contre كامل باش نكونوا راهي contre contre كامل. سمعوني دقيقة، شدوا بناتكم. لبنى دقيقة، لبنى الله يرحم لك الوالدين دقيقة. هادو تاع نميمة والله. bon راح نهبط مازال ال repasse بحالك انت تاع نميمة، مازال ال repasse بحالك. اسمع ال repasse، ما خلينا ما ال repasse. لا شوف، خلينا ما عندنا ما نديروا بها ال repasse، ما عندنا ما نديروا فتنة، حنا قادين بالفتنه وعارفين الفتنة تشعل. انا اللي عجبني في لبنى شخصية قوية، انها تدافع على صاحبتها وماشي contre ود بلادها. هي تدافع على شاينا، تدافع على دقيقة اختي لبنى باش نفهموا. لبنى اختي هذاك الانسان كي تريحوا معاه والله العظيم ماشي كيما les lives، انسان ولد فاميليا، انسان حنين، انسان حنين vraiment حنين وقلبه ابيض. انا هادي راه طبايع لي فيه و les manières اللي يديروه، هذيك حاجة تخصه، الله يسهل عليه d'accord. انا autant que انسانه ريحت معاه وريحت مع صاحبتي وريحت معاهم، على بالي داك الانسان ولد فاميليا، وعلى بالي هذاك الانسان محبوب، parce que كان ما جاش محبوب الناس ما يتبعوهش. OK هذه حاجة الاولى. انا pour moi انسان ما نبغيش، ما ندخلش وندير له abonné وما نحوش على حياته وما نتبعش وما نحوش ما نعرف واش يدير واش ما يديرش. c'est que هذاك الانسان sa façon كيفاش يطلع في les lives وكي يكون مريح معاك في دار ولا في كاش بلاصة، اقسم بالله ماشي كيف كيف. غير باش نقول لكم point. صح فهمنا. دوكا كان يقول لك على الخطوبيه، قال لك مرتو اذا خطبها ما يدخلهاش عند صحابو. حنا قول انا واش قلت لك اختي العزيزة؟ قلت لك بالك ما خطبهاش، هذا ما كان. نيسو راك تهضر. اسمع انا كي سقسيتني واش قلت لك؟ قلت لك كل واحد شوف، انا ما نقدرش نهضر في بلاصة. سؤال ساهل.